تسمحون لا احنا مشجعين نحن سين وملك الدور يا الله يا من تتلى كل ركبة ما في السماوات وما على الأرض ولا تعطي الأرض أنت الذي الكل خاضع ومذنون بعنق العبودية بعد قضيب ملكه أنت الذي تمجد ورأساكر الملائكية والطومات السمائية والطبع العقلية بصوت لا يسكت ناطق بألويته وإذ قد ترتابنا عن الضعفاء الأرضين أن أغضمك لا من أجل خاوة أيدينا لأننا لم نفعل الصلاح على الأرض ولا أردت أن تعطينا نحن البائسين غير المستحقين من طولك أغبلنا إليك أيها الصانع من بشر إذ ندنو من مذبحك المقدس كثرة رحمتك وجعلنا أهلا للسلام السماء لا يقبل موتك والمملوء خلاصا ليعطيه بعضنا لبعض بمحبة كاملة ونقبل بعضنا بعضا بقبلة مقدسة صلوا من أجل السلامة الكاملة والمحبة والخوف للطاهرة بل برغبة أنفسنا وتهليل قلوبنا سلل على أمر عظيم الكاملة المعبد ابنك الوحيد ولا تطرحنا نحن عبيدك من أجل دنس خطايانا لأنك أنت العالم كخير جملتنا أنه ليس مولود امرأة تزكى أمامك فاجعلنا إذن أهلا يا سيدنا بقلب طائر ونفس مملوءة من نعمتك أن نقف أمامك ونقدم لك هذه الصعيدة المقدسة الناطقة الروحانية غير الدموية صفحا لجلاتنا وغفرانا لجلالات شعبك لأنك إله رؤوف متحان Thank you.
تحت قبلة مقدسة. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. نعم يا رب الأجواس المسيح ابن الله اسمعنا وارحمنا. تقدموا على هذا الرسم كيف برادة وأشار كنزوروا نونسيت الكائن قبل الدهور والمالك إلى الأبد الساكن في الأعالي والناظر المتواضعات الذي خلق السماء والأرض والبحر وكل ما فيه أبو ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح هذا الذي خلقت الكل به ما يرى وما لا يرى الجالس على كرسي مجده والمسجود له من جميع قوات المقدم أيها الجروس صفوه
الذي يقف أمامه الملائكة ورؤساء الملائكة والرئاسات والسلطات والكراسي والأرباب والقوة وإلى شارق يقف حولك الشيروبيم الممتلئون أعينا والسيرافيم ذو الستة الأجنحة يسبحون على الدوام بغير سكوت قائلين أغضعت
كل شيء تعتقد منه لم تدعني غوزا شيئا من أعمالي كرامتي أنت الذي جبلتني ووضعت يدك علي وكتبت في صورة سلطان ووضعت في موهبة النص وفتحت لي الفردوس لأتنعم أعطيتني علم معرفتك حضرت لي شجرة الحياة وعرفتني شوكة الموت غرسا واحدا نايتني أن أكل منه هذا الذي قلت لي لا تأكل منه وحده فأكلت بإرادتي وقربت عني إلى موسى برأيي وتكاسلت عن وصيات أنا اختطفت لي قضية بطن العذراء أيها الغير المحوي
إذا أنتني أو لم تضمر اختصاصا أن تكون مساويا للناس، لكن وضعت ذاتك وقدت شكل العبد وضربت طبيعتي فيك وأكملت ناموسك عني وعرفتني القيام من صفاك. أعطيت إطلاقا لمنقوب عليه في الجحيم، أزلت لعنة الناموس، أبطلت الخطيئة بالجسد، عرفتني قوات سلطاني، وهبت النظر للعميان، أقمت الموتى من القبور، أقمت الطبيعة بالكلمة، أضعتني أميرة عصوفي، تملت ظلم الأشرار، بذلت ظهرك للصياد، وخديك ملتهما للغاك، أتيت إلى الذبح مثل حمل حتى إلى الصليب، أظهرت عظم اهتمامك بي، قتلت خطيئتي بقبرك، أصعدت بصورتي إلى السماء، حضرتني على المجيد، هذا الذي تأتي فيه لتدين الأحياء والأموات وتعطي كل واحد
أنت الذي أعطيتني هذه الخدمة المملوءة سراً، أعطيتني إسعاد جسدك بقربي Amen.
الجن نبصر فيهم القنور فيهم ويطار Oh, stay in love.
ولدين مشاين تيرفنا
الله يقول انت مزاجي انت نيراني بيمونو
الذي قاطع تلاميذ القديسين ورسل والأطهار في ذلك الزمان. الآن أيضا يا سيدنا أعطنا وكل شعبك الجسد Oh!
وأما أنا وإسحاق ابني سنذهب ونجد ثم نرجع إليكما. واخلد يا إبراهيم حطب المحرقة ووضعه على إسحاق ابنه وأخذ بيده النار والسكين فقال إسحاق لأبيه يا أبتا وذا النار والحطب وأين الخروف الذي نقدمه من محرقتي يا أبتي. قال له إبراهيم أن الله الذي أمرنا أن نلقى له ذبيحة هو يرى حملا له للمحرقة وبنى مذبحا واخذ الحطب ورفعه على المذبح واخذ اسحاق ابنه وربطه ووضعه على المذبح واخذ السكين ليذبحه. إبراهيم إبراهيم انظر لا تمس فتاة ولا تصنع به شرا لما نظر الرب محبتك فيه فقال إني أقسمت بذاتي إني بالبركة أباركك وبالكثرة
فيه أكثر نسنه فطرك إسحاق ابنه وأخذ الخروف وأصعد محرقتين عرضا عنه ابن الله على الصليب عن خلاص العالم. وكما حمل إسحاق حطب المحرقة كذلك حمل المسيح فشبت صليب. Thank you.
لك يا رياح ريم شويس إن من صوت إسماعيل صوتي صليك صب نعماتي صم صابون سيطرس خمينا
من سيدتنا ملكتنا كلنا والدته القديسة الطاهرة مريم، وجعله واعلا ما لا وتب غير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير، واعترف الاعتراف الحسن امام بلاطس البنطي، واسلم ان على خجلة الصليب المقدسة بارادتي وحده ان يكن لنا من حقيقة ومن ان داوود لم يفارقنا سوته لحظة واحدة ولا طرفة عين، يقطعن خلاصا وغفرانا للخطايا وحياة أبدية لمن يتناول منه. آمين آمين آمين. الآن ومن حقيقة يمين. اطلبوا عنا وعن كل المسيحيين الذين قالوا لنا من أجل أن نذكرهم في بيت الرب سلام. محبة يسوع المسيح تكون مع جميعكم. نتلو بنشيدنا الليلويا. صلوا من أجل التناول الاستحقاق من هذه الأسرار المقدسة الطائرة السمائية.